عرفتي شفت واحد الفيديو دابا في التيك توك، قلت والله تنخرج بفيديو عجبني، واحد الفيديو عجبني وفكرني بواحد الحدث. واحد السيدة هنا في التيك توك تيقولوا لها خالتو ناديه، راه عندها بنتها سانديا ومهم دوك العائلة تبارك الله عليهم، الله يحفظهم، الله يطول لهم عمرهم، الله يخليهم بعضياتهم، لا هما لا اختهم لا كاملين. عجبني الفيديو ديال يعني كانت دايرة كسكسو، ومجرد ان يعني تبارطاجات او لا كاين الريحة ومعها موحمه الفوق، ما قداتش تاكلو وما داش ليها، وقالت لبناتها انني زعما مستعدة نفسيا انها تهز ديك القصريه وتطلع عليها وتاكل وتصيفط لهم هي داكشي اللي بقى، احسن من انها تاكل داك الكسكسو وصافي ودير بحال ما كاين والو. عرفتي عجبني هاد le geste وفكرني في واحد النهار انا كنت كنتوحم بولدي، زعما الله يكثر من مثالك، هادشي اللي غادي نقول لك وراه هادشي اللي خصو يكون. تبارك الله عليك والله يجعلها لك لهيه فاش نمشيو كاملين يوم الحساب تلقيها قدامك ان شاء الله تنفعك. قلت لك فكرتني في واحد المرة كنت كنتوحم بولدي، كنت ساكنة في لوسيون في الرباط، مازال عاقلة عليها. تخيلوا دابا شحال داز عليها، دازت عليها شي اكثر من 15 عام او لا اكثر من 15 عام. المهم السيدة جارتي اللي حدايا كان يلاه داز العيد الكبير وكطيب شنو سميتها المروزيه، عرفتي وعرفاني كنتوحم، كطيب المروزيه. عرفتي انا كنشم ديك المروزيه، عرفتي القلب ديالي كيتزير، عرفتي بغيت هاديك راه اللي موحمه واللي دوزت الوحم. واش ما عرفت غير المغربيات حنا هكا ولا ما عرفتش. المهم المروزيه شفتها كطيب، عرفتي الريوق ديالي ما كيحبسوش، عرفتي وما كنتش كناكل. فانا في الوحم ديال ولدي جاني صعيب، ماشي اي حاجة كندوزها في ديك 3 شهور الاولى، ولكن ديك المروزيه عرفتي وقفت لي هنا، وقفت لي هنا، عرفتي وليت خارجه داخله كندخل مع دوك الديور اللي كنا ساكنين في لوسيون شوية صغارين، والمراة يعني مخرجه كطيبه في المجمر برا، جيت واحد السرجم وكندوز عليها وكنرجع عليها وكندوز عليها وكنرجع، وليت خارجه داخله خارجه داخله خارجه داخله. واحد شوية بانت لي حداها وانا نمشي عندها، قلت لها كي خالتي لاباس عليك، غزاله ورويحه طالعه من هاد المروزيه، الله يعطيك الصحة. قالت لي والله يحفظك الله يبارك فيك، ايوا شي واد العيد. قلت لها والله الا عرفتي خالتي كتحمق فنه فنه، عرفتي وبينت لي حيت كتجيك ديك عيب تقول لها ارش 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 شوية ما قلتهاش لها، ولكن حسات بيا فهمتي، عرفاتني. عرفتي وبقيت كندير هكا على ديك المروزيه، هكا تنقفقف على ديك المروزيه. صافي داز النهار وصل لي صافي.